انتي عروسة وراكي تجهزي، وانت اللي راك حابة تبدل فراش دارك وعندكم شحال وانتم تحوسوا على نوعية أفرشة هايلة. عند فول مون تلقاو كامل واش تحوسوا، كل أنواع الأفرشة وحتى الفاليزات، كوفغولي، كوفرتور، باريغ دو درا، كويت، أوز دو كويت، تابي، أوريي، سورتي دو بان، سيرفييت، فاليز، بيجاما اي ارتيكل بيبي، وكامل هذا بجودة رفيعة وماركات أوروبية عالمية ما راحش تندموا عليها. اختاروا واش تحبوا عبر موقعنا الإلكتروني أو على صفحاتنا فيسبوك أو انستغرام، توصلك سلحتك حتى لباب الدار والدفع عند الاستلام. واللي حاب يزور محل فول مون في البليدة مرحبا به.